حرقت الزلم، حرقت والله، حتى من يسوي لهم غدا ويشوفون لهم تبشات ما يكون خشبه. هو الوالد يقول شو يريد يجيب لي؟ وانا فيه تسع موضوع احسن ولا احنا وهذا على باب الله. قلت لك هنطبخ هذا ما شغله. وعيد. لا بأس، فوق قريت لي بس. سعيد يقول هو الفوقران. بس انت تزرف بي شنو؟ ليش تحطيه منها؟ حطيه بس. يا شنو محول هو؟ عباس يحطيه منها. يوه. غير ندور كان ندور. سعيد يقول محمد الفوقران. عباس دق ندق حق امير المؤمنين. حق ابو زيد جبت لنا ماكو. لا وين نشري؟ بي ما العباس ما شوف احنا ناخذ لنا ماط ونرد. يلعب بوش والله وانت فوق. غير قضينا انا ولا امس انا بطلت عشان نمشي نخسر. انت بس وادم نايم، انت ما عايش تعاركوا. قل له ما ناخذ باقي. لا. العباس قاعد ماشي اللعبة وين؟ ما انا لا ضرط لا اسوي شيء. تمام؟ عمال مرة ترسى ترسى. شنو؟ ترسى ترس. بس بدك كل واحد على عينك.